رب تقوم بالسلامة يا ربي. طولت وهي دوار يا ربي، يا ربي ليش هيك؟ يا ترى شو راح يصير؟ يا ربي خلص ما تبكوا، قربت إنه تخلص. يا ربي يا ربي. خلص خلص حاج تبكوا، مو مطولة هي. طيب ماشي، بس ما أقدر ما أبكي. طيب دكتورة، هي شقد مطولة جوا يعني تقريبا؟ ما أعرف، يمكن راح تطول شي 10 دقايق تانيين. okay طيب، هي عملية إيش اللي هي هلا يعني عم تعملها؟ عملية إيش اللي هي هلا عم تعملها؟ طيب والله ما بعرف، أنا ما بعرف، الدكتور اللي جوا بتعرف يعني. بس تدخلوا لعندي إذا بدكم اسألوها يعني، بس ما أعرف يعني إيش بدي أقولكن. طيب ماشي. يا ربي. طب خلص خلص حاج تبكوا خلص، والله مو مستاهلة الشغلة يعني. كيف مو مستاهلة؟ مستاهلة ونص كمان، مستاهلة يعني مستاهلة كتير. والله ما بعرف. خلص لازم نبطل نبكي. خلص خلص العملية. تقدروا تدخلوا تشوفوها، بس هي لسه يعني مو صحيانة من تأثير البنج. يلا بسرعة تعي نروح نشوفها. ليه يا دكتورة صرلي ساعة هون؟ ليه؟ هنا ساعة لسه هلأ لما خلصت العملية انت جيت. واقف اكتب لك الدواء. okay كتبت لك دوايين، هدول بتروح عند الصيدلاني وبتقوله يعطيك اياهم. ماشي okay خلص هيك بكون خلصت شغلي، بس مو كله، بس وقت استراحة شوي بستريح أنا. شوفي فتحت عيونها. بعد شوي أفحصها. أي هي إبرة إشو؟ هي الإبرة يعني مثل مهدئ. okay طيب بس ليه أنا مو حاسة بإدراي؟ يمكن من البند، ما بعرف إذا من البند ولا لا. طيب ماشي، أنا متأكدة إنه في شي غلط، شي غلط الشغل. لا أنا ما في شي غلط، يعني كيف رح يكون في شي غلط؟ إيش هو الشي الغلط يعني؟ لا أنا متأكدة في شي غلط. دكتورة قال ما بتحس بإدريها. ما بتحس بإدريها؟ يعني معقول من البنت دكتورة؟ لا ما له دخل. معناتها إيش في؟ والله ما بعرف، بعدين شوي افحصها. طب ليش انصدمتي؟ بعدولي بعدولي، انت بركي هون وانت بركي محلي. طيب اعطيني الدواء شوي اللي وراكي. okay. راح اساعدك مشان تقومي وتشربي. اشربيه وبعد شوي قوليلي اذا لسه بتحسي باجرك ولا لا. ماشي قومي وقفي راح اساعدك. لسه بتحسي انه يعني لسه ما بتحسي باجريكي ولا شو؟ يا ايش في دكتورة؟ ايش في؟ طمنينا. والله ما اعرف كيف بدي اقولكم بس يلا دي اختكم ما بتقدر تمشي عن جد. حاولوا ما تسمعوا ولا حتى تروحوا على البيت مشان ما تنصدم فورا. يا ربي لا لا يا ربي. تقدروا تاخدوها على البيت هلا. يا ربي خدوا هذا رح أعطيكم إياه هدية. شكرا كتير. طب ليش أنا حطيتوني هون؟ طب جاوبوني. هيك هيك لأنه أنتي تعبانة، لأنه أنتي تعبانة. ماشي هي لأنه أنتي مرضانة. شوفي هون ما تحسسيها لحتى نروح على البيت، أو حتى يعني ما تقوليلها يعني حتى نروح على البيت، okay؟ يلا تعالي رح أجرك. okay تعي. طيب تركوني شوي أحاول لحالي أنا.